والسلام عليكم العشران، ودائما في اطار تقديم النصيحه. كلكم عرفتوا هذا شنو؟ هذا رايبي اللي ما معروفش المكونات ديالو، واش من الحليب ولا من الرمان ولا من شي حاجة مصنعه، والله اعلم. هذا الله يسمح لشي امهات كيعطيو لوليداتهم مع الصباح، كيقول لك هذا راه فطور متكامل. هو راه العجز اللي دايرة اليوم، ما قادرش ينوضوا مع الصباح ويطيبوا لوليداتهم الفطور. هذا لا لا، راه بلاصتو هنا، بلاصتو يتلاح، بلاصتو هي الواد الحار. ايه، ما تعطيوش لوليداتكم مع الصباح وتخرجوا عليهم، وبلاصتو الزبل هو. وهاد العجيب هذا ديال هاد الكيكه هادي اللي عامرة كلها سكريات وكلها شوكولاط وكلها مصنعه، كيعطيو لوليداتهم هادشي هذا، تخرجوا عليهم. وصوبوا لوليداتكم الفطور، بركة من العجز وبارك عليكم من هادشي، راه تخرجوا على صحة وليداتكم.